بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فمرحبا بكم أيها الإخوة إلى حلقة جديدة في كتابنا حكم ابن عطاء الله السكندري رحمه الله تعالى، ونفعنا به وبكم آمين. وقد مضى معنا قبل درسين الكلام عن ختم هذه الحكم، وقلت بأن الإمام شرع في ختم حكمه بكلمات كريمة ووصايا غالية ومكاتبات ثمينة بينه وبين بعض محبيه. فالحديث عنها له شجون، وهو ملتحق بقيمته بهذه الحكم، فلا بد من إتمام هذه المكاتبات التي كتبها في آخر حكمه. يقول الإمام رحمه الله تعالى فيما كتب لبعض إخوانه: الناس في ورود المنن على 3 أقسام. في ورود النعم من الله، في تواتر هذه الخيرات من الكريم الوهاب الرزاق جل جلاله، تتنوع أحوالهم وتختلف وجهاتهم. قال: فرح بالمنن لا من حيث مهديها ومنشئها، ولكن بوجود متعته فيها، فهذا من الغافلين. يصدق عليه قوله تعالى: حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة. الثاني من الناس فرح بالمنن من حيث إنه شهدها منة ممن أرسلها ونعمة ممن أوصلها. يصدق عليه قوله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. الثالث قال: وفرح بالله ما شغله من المنن ظاهر متعتها، ما شغله من المنن ظاهر متعتها ولا باطن منتها، بل شغله النظر إلى الله عما سواه والجمع عليه، فلا يشهد إلا إياه. يصدق عليه قوله تعالى: قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. إذن أخواني، هذه الكلمات تصور لنا بكل دقة أحوال الناس عند نزول الخيرات وتواتر النعم من رب الأرض والسماوات. كل واحد الآن بعد أن سمع هذا الكلام ووقف عليه يحاسب نفسه ويزن بذلك نفسه وزنا حقيقيا. في أي هذه الزمر أنا منضوي، وتحت راية من أنا واقف؟ الأول فرح بهذه المنن وأسر فيها ورأى نفسه في لذاتها، فهو لا يغادر ذلك وهو أسير ذلك. وهذا أحط الأقسام، وهذا القسم قسم الغافلين الذين شغلهم التلذذ بالنعم وغابوا عن المنعم.
وهذا حال أكثر الناس، إنهم كالأنعام يعيشون لذاتهم ويعيشون أهواءهم ولا يلتفتون طرفة عين إلى المسدي والمنعم والرزاق الذي رزقهم ذلك وأنعم عليهم بذلك. فهمهم قضاء أوطارهم وقضاء شهواتهم والتمتع بما حصل لديهم وتوفر من هذه الخيرات. هؤلاء أهل الحجاب والطرد والبعد عن الله، عافانا الله. ويملؤون فجاج الأرض من الصباح إلى المساء، هم مع الشهوات وهم مع هذه النعم وصنوف التكريم. التكريم يعني من حيث أن هذا من إكرام الله، أما التكريم الحقيقي أن تعيش مع استعمالك لذلك وانتفاعك بذلك، أن تعيش هذا المشهد أن هذا من الله، وأنه ينبغي علي أن أستغرق العمر بشكره. هذا عندئذ كان نعمة له، وإلا كان نقمة. القسم اللي يقابل هذا على الضد من هذا، واحد فرحه بالمنعم ليس فرحه بالنعم. هو عندما تتواتر عليه هذه النعم وإذا به مغمور بالنظر إلى المنعم، مشغول بربه سبحانه وتعالى، وهو في كل لحظة يقول أنا ما أستحق هذا، وإنما هذا كله من الله، وأنا ما لي أرب إلا أن أشكره سبحانه وتعالى على ذلك. كل من لم يشاهد المنعم في النعمة كانت النعمة في حقه استدراجا، لأنه يؤديه إلى أن يسكن إليها، فإذا نزعت منه لزمه أن يتغير عليها. إذن ينبغي عليك أن تشهد عند ورود النعم المنعم، فإذا أردت أعلى الأقسام فكن مشغولا بهذه الجهة، ولا جهة إلا هو، هو الذي أنعم وهو الذي أكرم سبحانه وتعالى. هذا حال من يصدق عليك يقول قل الله، قل الله، مشغول بالله، ثم ذرهم في خوضهم يلعبون وهو ذاهل عن الناس. إذن في طرفين وفي واسطة بينهما. قسم في غاية الدناءة واللؤم، سامعون، وهذا الذي يشهد النعم ولا يشهد المنعم، وهم الذين ما يكون فرحهم إلا بهذه المتع. وقسم في غاية الشرف، قسم في غاية الدناء، وقسم في غاية العلو، وهم الذين اشتغلوا بربهم سبحانه وتعالى. ومنهم من حصل له نصيب من الشرف وحظ من الدناء، وهم الذين فرحوا بالنعم لكونها منة من الله تعالى عليهم، فمن حيث شهودهم للمنة من ربهم شرفوا وجلت أقدارهم، ومن حيث نظرهم لأنفسهم وبقائهم مع حظوظهم هذا دناء. فإذن ينبغي على الإنسان أن ينشد أن يصل إلى الحال الأعلى. فأنا على الحقيقة مهما عملت ما ينبغي أن أظن أني مستحق لذلك لعملي أو لشيء قمت به. أنا ممتلئ بالمخالفات وممتلئ بالنقص، فإذا اعتبرت أن ما يأتيني من نعم لأني مستحق، هذا إدلال على الله، معجب بعملي
ومزه بأحوالي، وهذا يصدق عليه قول النبي عليه الصلاة والسلام: إن صلاة المدل على ربه لا ترتفع فوق رأسه، أو كما قال. هذا المدل يظن أنه مستحق لهذا التكريم ومأسور فيه، ولا يخطر بباله أنه يسلب منه. لا، أنا ما يكون مني شيء إلا بتوفيق من الله سبحانه وتعالى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. اللهم لا تجعل فرحنا إلا بك، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. شفت؟ ففرحك بالله وبرحمة الله وبتوفيق الله، لا فرحك بهذه الأشياء. الفرح ينبغي أن يكون بالله. أما من كان فرحه بالدنيا وبحطامها وشهواتها فهو في أخس الأحوال. هكذا يريد الشيخ أن نصل إلى هذه المعاني. وقد أوحى الله تعالى يقول إلى داود عليه السلام: يا داود قل للصديقين بي فليفرحوا وبذكري فليتنعموا. ما يكون فرح بغيري، ما يكون فرح بشيء من الكلام إلا الذكر الذي يقربهم إلي. قيل هنا يعني في ظلال هذه الكلمات إن عتبة الغلام دخل في بعض الأيام على رابعة العدوية رضي الله عنها، وعليه قميص جديد يتبختر في مشيته. قالت له: يا عتبة، ما هذا التيه والعجب الذي لم أره في شمائلك قبل اليوم؟ هو من شأنك ولا هي عادته في المشي بهذا الشكل؟ فماذا كان جوابه؟ قال: يا رابعة، ومن أولى بهذا التيه مني، وقد أصبح لي مولا وأصبحت له عبدا. السلام. كيف ما أطرب، كيف ما أرقص من الطرب والفرح. أصبحت ما أعرف رب لي سواه، ولا يمكن أن أحيط بهذا الفرح. هو ربي، كيف ما أطرب به. ربي ما لي رب غيره، وأنا عبده. أنا عبد هذا السيد الجليل، أنا عبد هذا الذي بيده كل شيء. كيف ما أفرح؟ أنا واحد لواحد. أنا الآن ممتلئ بالفرح لأني منسوب لهذا الرب الكبير جل جلاله. واحد يكون محسوب على واحد من هؤلاء كما يقولون المتنفذين، يقول لهم صولة ويقول لهم كلام. قال بس بيوقع بس هيك طرف القلم بتمشي المصلحة بكذا، يجيبوا له اللي بده اياه، بيرفعوه. فرحان انه منسوب له، فرحان انه هو يدخل عليه، فرحان انه له لقاء معه، منتظم مثلا، كل كذا يراه، كل كذا يدخل عليه. كيف فرحوا به؟ فكيف إذا أنا كنت معتقد أني أنا عبد لهذا السيد الكبير الجليل العظيم وهو الله سبحانه وتعالى. هكذا. وهكذا مرة واحد كان مسافر إلى مكة، بينما يقول: أنا أمشي إذ رأيت شيخا بيده مصحف وهو ينظر فيه ويرقص، يتمايل من الطرب ويعمل. تقدمت إليه فقلت: يا شيخ، ما هذا الرقص؟ قال: دعني عنك. قلت في نفسي: عبد من أنا وكلام من أتلو وبيت من أنا قاصد، فاستفزني الوجد فرقصت. لا إله إلا الله. هكذا. وأذكر الآن قصة عجيبة. مرة شيخنا الشيخ محمد فوزي فيض الله حفظه الله، الآن عمره 97 قريب 100،
قال لي مرة دخلت أنا والشيخ عبد الفتاح أبو غدة رحمه الله، كان صديقه في الأزهر، هذه قصة ثمينة، وكان في حلب. قال أدخل عليه لشيخي وأنا أخذ مع صديقي الشيخ عبد الفتاح نأخذ درس. ودخلنا مرة على الشيخ في وقت نعتاد الدخول عليه. قال وإذا بنا هو الشيخ عيسى البيانوني رحمه الله. قال وإذا بنا نجد الشيخ في حال عجيب، في جانب هكذا، كانوا في المسجد، الشيخ يتمايل هكذا تمايل الطريب، فاستحوا قعدوا في جانب. فلما انتهى من حالي هكذا الذي استبد به سلم عليه وجلس. صارحه بعد ذلك ما قدروا انه يكتموا. سيدي رأيناك كذا كذا. قال شفتوني؟ قال أنا رأيت رؤيا عظيمة، رأيت رؤيا عظيمة. ورأيت أني كأني سأكون في المدينة والشمس هكذا قريب الغروب، ومسكوا يدي هكذا ونقشوا في يدي شيء من مثل الحناء. والشيخ كأنه فهم منها الغدو على المدينة والزيارة، فكيف لا يفرح ببشارة واحد يبشر بلقاء المحبوب يحبه يريد أن يصل إليه. والشيخ بمجرد ما جاء النهار ودخل عليه شخص هكذا من تجار حلب، قال أذكر وقت قال من تجار الصابون، قال له سيدي أنا بدي حجة بدلية، يعني بدي أنا إن رضيت أن تقبل مني هذا اللي يكون حج عن فلان أو فلانة. فالشيخ على الفور قال أنا قبل، لأنه جاءته البشارة بالسفر. قال وكان الشيخ رحمه الله من عادته أن يذهب أولا إلى الحج ثم يختم بالزيارة. وفي تلك الرحلة الأمر تغير، فجعل الزيارة أولا. تعجبوا المحبون والأصدقاء والمريدون في المدينة كيف الشيخ يأتي إلى الآن ما هو المعتاد، فهو سكن هكذا. قال الآن الزيارة. الشيخ لبث مدة هكذا وقبضه الله تعالى في المدينة ودفن في البقيع وقبره في البقيع. كل مدة يكشفون عنه ليدفنوا أحد يجدوه كما هو. الشيخ في البقيع كما هو، ما تغير منه شيء. كل فترة. وهذا أنا كنت في المدينة 4 سنين. المدينة فيها حرارة أرضى، الحجاز بشكل عام، وهكذا يفتحون كما هو الشيخ. العجيب هذا الشيخ الحلبي هذا ما كان ينقص منه شيء. بعد مدة قال خلاص هذا اتركوه ما عاد تفتحوا عليه. وهو الذي قال نعم جسد تمكن حب أحمد فيه تالله إن الأرض لا تبلي. غاية المحبة للنبي صلى الله عليه وسلم. الشيخ لما سمع هذا الكلام منه في الشيخ عبد الفتاح، لما سمع قضية الغروب وقبل الغروب وكذا، قال لشيخنا الشيخ فوزي، قال له أنت ما انتبهت؟ قال له إيش؟ قال له الشيخ يقول غروب ما غروب، أنا أرى فيها دنو الأجل. سبحان الله. فهز رأسه قريب الغروب، لأن بالغروب هكذا تنتهي هذه الحياة، تغرب الشمس فتفيض روحه إلى الله، فهو في قرب انتهاء الأجل.
وهكذا شؤونهم في المحبة رضي الله عنهم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بأخبارهم، وأن يروحنا بروح عبق إقبالهم، وأن يجعلنا ممن يستمع القول فيتبع أحسنه. آمين آمين، والحمد لله رب العالمين. اللهم يا رب